السلام عليكم الناس الحباب، مرحبا بكم في القناة Immobilier Maroc ديالكم اللي كنبغيو فيها نوصلوا لكم كل ما هو مفيد في المجال العقار. اليوم جيناكم بعروض زوينة بحال العادة، فيها الجديد والمفيد ومناسبة لكل عائلات كتحلم تستقر وتبني حياتها. الا كنتي كتقلب على السكن يليق بيك او كتفكر في شي استثمار، راك بالمكان المناسب. ما تنساش دير like وتبارطاجي الفيديو مع العائلة والأصدقاء وتشترك في القناة إذا كنت أول مرة كتشاهد هذا الفيديو، وخلي لنا تعليق فيه المدينة اللي باغي فيها العرض، ورحنا هنا باش نخدموكم ونقربوا لكم كل ما تحتاجوا. قبل ما نبداو، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واش كنتي كتقلب على الهدوء، على بلاصة اللي تبني فيها دار الأحلام ديالك، بلا صداع بلا زحام وبواحد الثمن اللي ما يتفلتش؟ ايوا هاد العرض كيناسبك. موقع ارضية صالح لبناء فيلات في منطقة زوينة بزاف، طبيعة خضراء والهواء نقي، وبعيدة غير 9 كيلومتر على مراكش، في بلاصة سميتها الشويطر. تخيل معايا فيلا ديالك كطلع على الطبيعة، الباب بوحدو، الاستقلالية التامة، كلشي على ذوقك، ما كاين لا صعود ولا هبوط، لا دويرات ملاصقين ولا جيران كيطلعوا عليك من الشراجم. المساحات كتبدا من 160 mètres carrés والثمن كيبدا غير من 24 مليون سنتيم، وتسلم فوري. ماشي تخلص اليوم وتبقى تسنى حتى العام الجاي، لا، هز المفتاح ديالك ودير مشروعك. وماشي غير هكاك، راه كاينين حتى بقع ارضية صالحه للبناء والشقق سكنية مستقله، مساحات 70 حتى ل 80 mètres carrés ابتداء من 14 مليون سنتيم. فرصة ذهبية خصوصا للناس اللي باغيين يديروا الدار المستقلة ديالهم وبركة من الكرا والمعاناة. والمنطقة ماشي خالية، راه فيها مرافق حيوية، كاين المساجد، حمام، مؤسسات تعليمية، محلات، الطبيعة الخضراء وهدوء ما عندهم تي. الناس اللي كيبغيو الراحة النفسية وعايشين وسط الطبيعة، هاد البلاصة غادي تعجبهم بزاف. الشركة اللي كتسهر على هذا المشروع هي Alliance دارنا، والرقم هو هذا اللي ظهر على الشاشة. غير صوني وسولوا وخذوا جميع المعطيات، لكن قبل ما تاخذ القرار ضروري دير جولة ديالك، تمشي بعينك لعين المكان وتشوف الارض وتشوف الاجواء وتحكم براسك. انا كنقدم لك المعلومة ولكن القرار راجع ليك، حيت مبلغ بحال 14 مليون ولا 24 مليون ماشي سهلة، خاص واحد يشوف ويتأكد. العرض اللي غادي نقدم دابا هو فرصة حقيقية، خصوصا للناس اللي كيقلبوا على بقعة أرضية أو السكن الاقتصادي بثمن مناسب في جهة بني ملال خنيفرة. العرض جات عليه طلبات كثيرة، متابعين ديال القناة كيعاودوا يسولوني عليه مرة مرة، وأنا جيت لكم بالتفاصيل كاملة. كندوي لكم على تجزئة سكنية ممتازة، الثمن جد مغري، ابتداء من 12 مليون و9600 درهم فقط. كتستافد من بقعة أرضية صالحة للبناء تقدر دير فيها سكن اقتصادي ولا تجاري، وهذه حاجة نادرة بزاف بهذا الثمن في السوق. كاينة في بني ملال وبالضبط في جهة خنيفرة، المنطقة معروفة بالهدوء ولكن قريبة من جميع المرافق الحيوية بحال الأسواق، المدارس، الإدارات، حتى النقل العمومي متوفر. البقعة ديالهم R+2، يعني عندك الحق تبني الطابق السفلي وطبقين علويين، وهذا الشيء كيعطيك الحرية كبيرة في التصميم. تقدر دير الطابق السفلي تجاري وتكريه، او دير السكن الاقتصادي مع شقتين فوق، ولا حتى دير فيلا ديالك على حسب الرغبة. التسبيق بسيط بزاف وماشي بحال بعض المشاريع اللي كيطلبوا منك 5 او 6 ديال الملايين دفعة واحدة. هادو الناس كيعطيوك الامكانية انك تبدا غير بمليون سنتيم، وهذا الشيء راه كيخلي العرض متاح للناس اللي باغيين يبداو خطوة بخطوة. وما ننساوش ان المشروع تابع لشركة معروفة في المجال، شركة العمران، اللي عندها تجارب سابقة بزاف ديال المدن المغربية وثقة كبيرة عند الزبناء. التفاصيل كلها موجودة، وراني خليت لكم جوج ديال النوامر اللي ظاهرين بالشاشة. تواصلوا مباشرة مع ال commercial ديال المشروع يعطيكم جميع المعلومات، المساحة والأثمنة حتى الشروط ديال الأداء. نصيحة أخوية، أنا كنعطيكم غير المعلومات الأولية. الموقع، الثمن، نوع المشروع. لكن انتم خاصكم تزيدوا وتسولوا وتاكدوا مزيان وتمشيو تشوفوا بعينيكم، حيت راه المبلغ بحال 12، 14، 25 الى اخره ماشي سهله. اللي مهتم يتصل وياخذ التفاصيل ويشوف ويتاكد، ولا عجبك المشروع توكل على الله، وإذا ما عجبكش ماشي مشكله، المشاريع كاينين وكيتجددوا كل مره. هذا المشروع هذا كاين في واحد البلاصة زوينة بزاف، بوسكوره، نواحي ديال الدار البيضاء، وتحديدا قريب بزاف من مسجد ال سعود. يعني كاين في موقع استراتيجي، ما بعيد ما قريب، ولكن فيه الراحة والهدوء، وهذا الشيء اللي كيخلي الناس كيتهدفوا على هذه المنطقه. العرض كيتعلق بالشقق اقتصادية ولكن بتصميم زوين وراقي، والمساحة ديال الشقق منظمة مقسمة مزيان. عندك صالون مريح وجوج البيوت ديال النوم وكوزينه وحمام، يعني جميع المرافق الضرورية للحياة اليوميه. وزيد على هذا الشيء العمارات فيها ثلاثة ديال الطوابق، والطابق ارضي ممكن يكون تجاري او سكني، يعني الفرصة للناس اللي باغيين يديروا مشروع صغير لمحلات تجارية في نفس المكان اللي ساكنين فيه. الثمن راه مناسب بزاف، غير 25 مليون سنتيم. وشوف معايا المفاجأة، تسبيق فقط مليون سنتيم، يعني حتى الناس اللي مازال ما جمعوش راس المال كامل يقدروا ياخذوا راحتهم ويبداو يدبروا على الباقي بشوية بشويه. المشروع محيط عامر بالحياه، فيه كل شيء: المدارس، المحلات التجاريه، الحمامات، الفران، المساجد، المساحات الخضراء، والطرق مزيانه، يعني ما غادي تحتاج تخرج بعيد باش تقضي اغراضك، كلشي متوفر في نفس المنطقه. وزيدكم واحد المعلومة مهمه، نفس الشركة اللي دارت هذا المشروع في بوسكوره دارت مشروع اخر في المحمدية في المنطقة ديال بني خلف، وبدو بالثمن ديال 23 مليون سنتيم. اللي مهتم يسول واش باقي الشقق المتاحة في هذاك المشروع، ربما تلقاو الفرق في الثمن او تلقاو المساحات اخرى. الرقم للتواصل هو هذا اللي ظهر على الشاشه، واللي مهتم ما يضيعش الوقت، يتصل ويطلب المعطيات اكثر ويرتب الزيارة للمشروع ويشوف بعينيه ويقرر براحته. وهكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو ديال اليوم، ونتمنى نكون خفيف ظريف على قلوبكم. بارطاجيو هاد العروض مع العائلة، مع الأصدقاء، مع أي واحد كيحلم بالسكن الخاص به أو كيقلب على استثمار ناجح. وما تنساوش تخليو لي في التعاليق المدينة اللي كتشوفها مناسبة لكم والثمن اللي كيلائمكم، باش نقدر نوجه العروض الجاية حسب الرغبة ديالكم. ديروا لايك، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع عروض اقوى. بالتوفيق للجميع والله يسهل عليكم جميعا.